الحمد لله الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو، ولا يدعى لرفع المكائد إلا هو، وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو، وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو، لا واجد ولا ماجد إلا هو، لا حافظ ولا ناصر إلا هو، المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو، والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو، غافر الذنب قابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو، ومن يملك السمع والبصر إلا هو، ومن يعلم السر والجهر إلا هو، موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو، يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو، يوسف في قعر البير حين ناداه قال لا إله إلا هو، إبراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو، ونشهد أن لا إله إلا هو، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية، وحاصلها فوت وآخرها موت. إخواني بدن ضعيف وسفر طويل وزاد قليل والقيامة قريب والصراط دقيق والميزان عديل والحاكم رب جليل والمنادي جبريل، ويقول الجنة وعدي ويقول النار وعدي ويقول الكعبة زواري ويقول آدم سفي الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول نوح نجي الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول موسى كليم الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول عيسى روح الله يوم القيامة يا رب نفسي، ويقول سيدنا وهادينا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة يا رب أمتي، ويقول الجليل جل جلاله وعظم نواله يوم القيامة حبيبي يا عبادي لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم.